بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب وطالبات الثانوية العامة عام 2020. معكم مستر أحمد عبد الرازق. إن شاء الله النهاردة هنحل نموذج تجريبي من امتحانات الثانوية العامة نمبر 1. إذا اكتمل الامتحان كله ممكن نعمله فيديو واحد أو على جزئين إن شاء الله لو أتاحت لنا الفرصة والوقت. نبدأ كده بالاختياري مع بعض. choose the correct answer from A, B, C or D. عندي 4 اختيارات. يقول number 1 yesterday at 7:05 yesterday at 7:05 I space فراغ my application to the company website. application اللي هي استمارة التقديم اللي هي بتاعت الوظيفة to the company website. I was uploading would upload بس have uploaded. الإجابة يا جماعة هتكون طبعا I was uploading لأن هو قال لي yesterday at 7:05 محدد لي وقت معين، فأنا بوصف الحدث اللي كان بيحصل في الوقت ده بالماضي المستمر was aware فعل زائد ing. number 2 بيقول لي in case of طبعا دي تبع قاعدة F احنا هنحلها طبعا للفايدة العامة وللاستفادة العامة. in case of طبعا in case of من الحاجات اللي بيجي بعدها noun. اوكي، فهنقول in case of agency او emergency ولا privacy ولا fluency. in case of you can use the left exit يعني المخرج اللي على الشمال اعتقد، والاجابة تكون صحيحة ان شاء الله، اللي هي emergency يعني in case of emergency في حالة الطوارئ you can use the left exit ودي هتكون الإجابة الصحيحة. number 3 نفس الشيء برضو قاعدة F if he enough money he would buy a new car ولا were he enough money should he enough money had he enough money. الإجابة إن شاء الله يا جماعة هتكون had he enough money لأن هنا عندي would و buy يبقى هيلزمنا هنا ماضي بسيط اللي هو had he enough money معناها ان لو كان معاه فلوس كفاية he would buy a new car. number 4 عندي بيقول some elderly people بعض الناس الكبار في السن need a special care بيحتاجوا رعاية خاصة while their families are at work. thus ولذلك they go to a center, a day camp center, a day cure center, a day care center, a daytime center. الإجابة هتكون a day care center. number 5 you had better make up your mind. في حاجتين هنا في الجملة يا جماعة لازم ناخد بالنا منهم. الناس اللي ما تعرفش ان كلمة had better هنا معناها تساوي should. had better معناها ايه؟ should بالظبط. فلما نقول you had better يعني you should. اوكي، make up your mind ده مصطلح تاني بمعنى make up your mind بمعنى تاخد قرار او تقرر. فلما نقول you had better make up your mind يعني من الافضل ان انت تقرر on او تختار you need to buy. الاجابة هنا يا جماعة هتكون ان شاء الله what you need to buy اللي انت محتاج تشتريه. you had better يجب make up your mind انك تقرر او تختار what you need to buy. number 6 recently مؤخرا Egypt has its latest satellite EgyptSat A. فطبعا satellite ديت هيجي معاها release ولا reason ولا launched ولا launched ولا launched. طبعا الإجابة يا جماعة هتكون launched. Egypt has launched أطلقت، ودي بتيجي طبعا مع الصواريخ والأقمار الصناعية satellite قمر صناعي. number 7 look for your pencil in the drawer. دور على قلم الرصاص بتاعك in the drawer في الدرج. it a be there next to the ruler بجوار ruler المسطرة. it can't be there it must be there it have to be there it shouldn't be there. طبعا هنا استنتاج يا جماعة في المضارع فهنستخدم it must be there
next to the ruler. Number 8, to protect the environment, عشان تحمي البيئة. It is a must. كلمة must هنا يا جماعة معناها ضرورة مش فعل must. أو it is a must to ban، وبان هنا معناها انك تمنع كربون دايوكسيد اللي هو ثاني اكسيد الكربون into the atmosphere في الجو. بكربون دايوكسيد ايه؟ emission، aggression، permission، mission. طبعا هي كلمات بتكون شكل بعضها عشان يلخبطك، ولكن اللي حافظ معاني الكلمات هيختار كلمة emission يعني انبعاث أكسيد أو ثاني أكسيد الكربون في الجو. يبقى كلمة كربون دايوكسيد emission يبقى ده خاص بالإيه؟ بالغازات كلمة emission. إنما aggression عدوان، permission يعني إذن أو طبعا بيبقى إذن من العائلة أو كده، وmission يعني مهمة. It is planned من المخطط that منى، وناخد بالنا من كلمة it's planned دي اللي هتبقى فيها الكيو بتاع أو الحل بتاع الجملة. It is planned that منى money to help the homeless children. طبعا homeless هنا يعني مشرد، homeless children الأطفال المشردين. فنقول it is planned that منى will collect money، is going to collect money، had collected money، is collecting money. الإجابة الصحيحة تكون is going to collect money. ليه؟ علشان عندنا planned من الكلمات الدالة على الخطة أو النية. كلمة plan أو intend أو decide يبقى بنستخدم فيها قاعدة going to plus infinitive and is are going to plus infinitive. نروح مع بعض لنمبر 10. My grandfather was strong in the importance of girls' education، يعني تعليم البنات، أهمية تعليم البنات. was a strong pioneer، believer، customer، stylist. طبعا يا جماعة ايه اللي ممكن ياخد حرف الجر ايه هنا؟ يبقى اللي هي كلمة believer يعني مؤمن قوي بتعليم البنات. اوكي، يبقى my grandfather was a strong believer in the importance of girls' education. Number 11, my mother has me. القاعدة طبعا على بعضها بنقول لك has me the shopping every day. has me do، has me doing، has me to do، has me done. has يا جماعة هنا has أو have وبعدين الفاعل العاقل فبيجي بعديهم infinitive without to يعني مصدر بدون to. إنما لو جاب مكان has هنا قال get my mother gets me قال يبقى to do. بالقاعدة هنا إن لما شخص بيخلي شخص يعمل شيء فيبقى نجيب has أو have وبعدين الفعل العاقل هنا. اوكي، المفعول العاقل وبعدين لو have أو has نقول المصدر، لو get هنقول to والمصدر. Number 12, sometimes noise leads to losing. أحيانا الضوضاء lead to يعني تؤدي إلى losing فقدان on our work. فقدان إيه يا ترى؟ preparation، persuasion، concentration، delegation. طبعا هي concentration يعني التركيز، فقدان التركيز. بقية الكلمات معناها preparation يعني إعداد أو تجهيز، persuasion معناها إقناع، delegation يعني وفد. Number 13, in the last 2 hours. in the last 2 hours في آخر ساعتين. وناخد بالنا إنه يقول لي في آخر ساعتين. my lessons. my lessons. اوكي، في آخر ساعتين إيه يا ترى؟ I have revised، I revised. الجملة هنا مخادعة جدا. اوكي، هو بيقول لي هنا in the last 2 hours I have revised قريبة قوي، we revised قريبة قوي. يعني أنا طبعا دول إن نستبعد had revised we revised. اوكي، هيفضل لنا I have revised we revised بس. طيب، وبما أن احنا عندنا طبعا إن الحدث هنا كان قريب قوي فممكن نستخدم have revised. اوكي، على أساس إن هو in the last 2 hours
في خلال أو في الساعتين اللي فاتوا، أوكي، أو revised. ولكن يا جماعة هو طبعا هيكون الحل هو revised علشان إن الحل revised عشان الحدث هنا انتهى بالنسبة له. In the last 2 hours I revised. في الساعتين اللي فاتوا دول أنا رجعت، انتهى الحدث هنا، فإحنا هنشتغل على كلمة revised. Number 14. It is difficult to fight germs. صعب أوي إن إحنا نحارب الجراثيم as they are لأنهم يا ترى sensible, visible, invisible, suitable. طبعا هنا هتكون invisible يعني غير مرئي. بقيت معاني الكلمات sensible يعني معقول، visible مرئي، وsuitable يعني مناسب. Number 15. The doctor advised Sally the pills الحبوب بتاعت الدواء 3 times a day 3 مرات في اليوم. يبقى advised من الأفعال يجي بعدها to plus infinitive، يبقى هنختار to take. يبقى الحل the doctor advised Sally to take the pills 3 times a day. Number 16. You would be in a gale. طبعا لازم أكون عارف الكلمة دي لأن هي الكي answer بتاعت الجملة. يقول لي you would be in a gale if the weather was very windy, snowy, hot, rainy. طبعا gale معناها عاصفة، اوكي. يبقى انت you would be in a gale، انت هتبقى في عاصفة if the weather was very windy، لو الجو اصبح very windy شديد الرياح. انما snowy يعني في مطر، تلج، وهوت حر، وريني يعني في مطر. The main dish الطبق الرئيسي was good that she ordered another one، لدرجة ان هي ordered another one، طلبت واحد تاني. يبقى هنقول ايه القاعدة يا جماعة اللي هنا كان بيقول ايه هنا وبعدين يقول good that she، يبقى عندنا صفة وبعدين that، يبقى القاعدة هنا بيقول ايه so good that، يبقى جدا لدرجة ان اللي هو so الصفة أو الظرف وبعدين ذات وبعدين الجملة اللي بعدها. Number 18. The new employee يعني صاحب اللي هو الموظف، إنما employer اللي آخرها ER معناها صاحب العمل عشان ما نتلخبطش. يبقى the new employee الموظف الجديد knows عارف that getting promoted إنه عشان يترقى quickly بسرعة not his hard work. فيا ترى إيه gives off his hard work, works out, results in, depends on. طبعا الإجابة هتكون هنا depends on his hard work، ده يعتمد على كلمة depend on يعني يعتمد على his hard work، عمله الشاق أو عمله بإجهاد. Number 19. I stopped أنا توقفت the book to answer the phone. I stopped to have read reading to read reads. طبعا سهلة جدا ديت I stopped reading، أنا توقفت عن القراءة. يبقى الشخص لما بيتوقف عن الشيء عشان يتوقف عن الشيء تماما فيقول I stopped reading the book. وبعدين هي مخادعة طبعا هنا المفروض يقول I stopped to answer the phone، اللي هي يتوقف عن شيء اللي عمل شيء تاني، ولكن لما بيتوقف عن الشيء اللي احنا عاوزين نقوله في الأول فهيقول I stopped فعل زائد ing I stopped reading، وبعدين الحاجة اللي هو توقف عشان يعملها تقول ايه to والمصدر، يبقى I stopped reading to answer the phone. Number 20 بيقول an efficient teacher المدرس الكفء doesn't silence the students لا يسكت الطلاب but he not them but he spoils them ولا disciplines them ولا honors them ولا punishes them. برضو كلها يا جماعة ده حفظ كلمات، اللي حافظ كلمات هيحل بسهولة جدا. هيبقى دي disciplines them ان هو بينظمهم. يبقى تاني an efficient teacher المدرس الكفء doesn't silence the students لا يسكت الطلاب but he disciplines them ولكن هو بينظمهم. وبقية الكلمات spoils يعني يفسد أو يدلع، وhonor يعني يكرم، وبانش يعني يعاقب. Number 21 بيقول I wish. طبعا برضو قاعدة wish يا جماعة تقريبا من الحاجات المنفية بس هنعملها للاستفادة. I wish I
the stamina اللي هي التحمل. اوكي to go on a diet بيقول يا ريتني يعني عندي قوة تحمل علشان go on a diet اعمل دايت اعمل رجيم in the days to come. يعني ايه in the days to come؟ قال لي يعني في الايام المقبلة. يبقى هو بيتكلم كده عن المستقبل. فانا لما اتكلم عن المستقبل مع قاعدة wish فانا يا جماعة بستخدم could plus infinitive could have. يبقى I wish I could have the stamina. بيقول يا ريت يكون عندي قوة تحمل to go on a diet عشان اعمل دايت in the days to come في الايام المقبلة. Number 22 he thought هو فكر of all the not alternatives يعني معناها البدائل. يبقى he thought of alternatives to solve his problems عشان يحل مشاكله. يبقى impossible alternatives البدائل المستحيلة ولا unavailable الغير متاحة ولا available المتاحة ولا portable. طبعا واضح المعنى خالص ان هي هتكون available alternatives يعني البدائل المتاحة. Number 23 بيقول of the 20 applicants من 20 متقدم for the job للوظيفة دي had studied abroad for the job had studied abroad type. بيقول 20 applicants من 20 متقدم هنقول every of either of both of each of. لو قلنا every طبعا هتبقى غلط لأنه بيقول لي of. اوكي ممكن كانت تمشي نقول لي every one of the 20 every one برضه ما تمشيش تتهيألي خالص. وeither هنا بتمشي مع طبعا مثنى both مع مثنى each هي اللي تمشي صح لان معناها ان كل واحد على حدة. اوكي كل واحد لوحده. يبقى تاني كده يبقى معناها each one او each of the 20 applicants يبقى كل واحد من 20 متقدم for the job had studied abroad كان درس في الخارج. Number 24 one of the advantages أحد المزايا of not work is that you can decide on how much work you can do. انك تقدر تقرر how much work you can do كمية العمل اللي انت تقدر تشتغلها براحتك يعني. يبقى دي ايه الورك ده؟ دي governmental work العمل الحكومي. obligatory معناها اجباري. attainable يعني ممكن الحصول عليه. وفريلانس يعني حر. يبقى هي يا جماعة طبعا من مزايا العمل الحر انك تقدر تشتغل الكمية او تعمل الوقت اللي انت تحب. Number 25 what would you دي برضو قاعدة اف يا جماعة. هي Number 25 قاعدة اف بس طبعا هنحلها للاستفادة برضو مع بعض. بيقول لي what would you have done. قبل ما اكمل كده هتبص هتلاقي فيه would have والتصريف الثالث للفعل في صيغة سؤال طبعا اهيت عشان نقدم would على you. فبقول لي what would you have done. لما اقول ان في would و have وتصريف ثالث يبقى دي قاعدة اف الثالثة. يبقى انا عاوز هنا ماضي تام من غير ما افكر خالص. اوكي فنشوف عندنا الكلمات او الاختيارات المتاحة. بس اشوف يا جماعة هو ماضي تام اللي هي نمبر بي ولا ماضي تام مبني مجهول اللي هي نمبر دي. فعلى حسب الجملة نشوف. What would you have done if you had asked to clean the playground ولا had been asked to clean the playground. طبعا هي هتكون had been asked ان هي انطلب منك to clean the playground انك تنظف الملعب. Number 26 they really played well لعبوا كويس قوي the whole match الماتش كله. كلمة whole يعني كل الماتش. but unfortunately دي اللي هتغير لي المعنى خالص بقى. اوكي هم لعبوا كويس قوي but unfortunately يعني unfortunately يعني لسوء الحظ. it was they lost للأسف ان هم they lost خسروا. يبقى it was in vain in vain in view. هي هتبقى طبعا يا جماعة المصطلح على بعضه اللي هي كلمة in vain معناها يعني بلا جدوى. يعني لعبوا كويس الماتش كله لكن للأسف بلا جدوى هم خسروا. دي المعاني بقى كلمة فين يعني شريان وفيل يعني طرحة وفيو يعني منظر. Number 27 my flat is tidy شقتي
منظمة ونظيفة. I bother مش brother، خلي بالك. bother يعني bother يعني أن أهتم يعني. أوكي، bother myself أو أني أضايق نفسي to get it clean today. يبقى هنا هختار يا جماعة needn't bother myself ولا mustn't bother myself. don't have must bother myself. طبعا هتبقى needn't. يعني ايه needn't يا جماعة؟ قال لي needn't يعني لا داعي. اوكي، يبقى لا داعي اني اشغل نفسي او اضايق نفسي او ان انا اهتم. اوكي to get it cleaned اني انضفها. ليه؟ قال ان هي اصلا it is very tired او it is tidy. ليه ما استخدمناش mustn't؟ يعني معناها ان لا ينبغي ما ده اجبار، ما تنفعش. don't have كانت تنفع لو كان معاها to. لو I don't have to bother myself مفيش داعي برضه، يبقى needn't و don't have بس لازم يكون معاها to. اوكي، يجي بعدهم مصدر الفعل بمعنى لا داعي. number 28 people seek out professions. ايه professions؟ يعني مهن، شغل. اوكي، طب يعني ايه seek out؟ اللي يبحث عن، اللي ما يعرفهاش. طيب يبقى احنا عاوزين هنا صفة لكلمة professions. طب ايه يا ترى اللي هي هنا تنفع؟ قال لي في عند respecting respectable respectful respected. طبعا الإجابة الصحيحة هنا هتبقى respectable professions يعني وظائف أو مهن محترمة. الناس بتسعى إن هي بتدور على وظائف إيه؟ محترمة. طبعا respecting في كل الأحوال ده فعل زائد ing ما ينفعش. أوكي، وكان في عندنا طبعا لفظين قريبين قوي اللي هم كلمة respectful محترم برضو وكلمة respected محترم. اوكي، ولكن في فروق ما بينها طبعا في language notes. respectful و respected مختلفين عن بعض. اوكي، طبعا ايه الفروق؟ اللي هو respectful ان هو شخص محترم للناس، انما respected يعني شخص الناس هي اللي بتحترمه. نقول he is a respectful man إن هو شخص بيحترم الناس، إنما he is a respected man يعني هو شخص الناس هي اللي بتحترمه. number 29 بيقول لي where. ده سؤال عادي خالص. اوكي، where قال لي الإجابة to prison للسجن. طيب التكملة بتاعتنا قال where the thieves were taken ولا where were the thieves taken ولا number C where the thieves have been taken ولا where the thieves where have the thieves taken. طبعا الإجابة الوحيدة الصح اللي عندنا اللي هتكون number B، لأن طبعا دي هتكون سؤال في الماضي البسيط بس هيكون passive مبني للمجهول، فهنقدم الفعل المساعد اللي هو where وبعدين thieves وبعدين التصريف الثالث للفعل. اوكي، نكمل الأسئلة. طبعا دي reading comprehension هي يعني بسيطة وسهلة جدا وتكاد يعني تخلو من الكلمات الصعبة. هحاول ان انا اقراها برضو بسرعة معاكم. بيقول did you know you can help protect the planet. تقدر تساعد، هل تعرف انك تقدر تساعد الكوكب؟ planet يعني كوكب. don't waste the things. ازاي بقى؟ قال لي don't waste the things ما تبددش، ما تضيعش الاغراض او الاشياء you don't want اللي انت مش عاوزها by throwing them away بان انت ترميهم في اي مكان يعني. local green companies خلي بالك يعني local green companies يعني الشركات الخضراء المحلية. ايه التعبير الغريب ده؟ يعني ايه الكلام ده؟ ايه local green companies؟ هل في حاجة اسمها شركات خضراء؟ لا يا جماعة، كلمة green هنا مقصودة ان هي صديقة للبيئة يعني غير ضارة للبيئة او ان هي بتحاول تحافظ على البيئة. يعني كلمة green هنا يعني بتحافظ على البيئة يعني ما تترجمش خضرة خالص. طيب فنرجع تاني. local green companies can make those old posters and magazines into recycled paper. اوكي، ترجع الشركات دي تقدر انها تعمل ايه في الاولد بوسترز والماجازينز اللي هي قال لي
تقدر ان هي تعمل لهم ايه، تخليهم recycled paper and they can transform، تقدر ان هي تحولهم او تحول your old mobile phone، تحول موبايلك القديم اللي انت خلاص رميته into a new one، تحوله لموبايل جديد طبعا عن طريق recycling اللي هو اعادة التدوير او اعادة التصنيع. You and your family can help too. ازاي؟ and collect those t-shirts and jeans that are too small for you and give them to charity. فكرة ان انت تدي القمصان او التيشيرتس بتاعتك والجينز اللي قصرت او صغرت عليك قوي وتديهم للتشاريتي للجمعيات الخيريه. When you drink from plastic bottles، لما تشرب من الازايز البلاستيك you want to help the planet، انت كده ما بتساعدش البلانيت الكوكب بتاعنا. قال لي it looks harmless، هو يبدو الامر انه harmless يعني عديم الضرر، but ولكن plastic is a material، البلاستيك ده خامة that is difficult to recycle، صعبة التدوير او صعبة ان هي تعاد تصنيعها تاني. and if you eat a snack، وخلي بالك من النطق مش سنيك، a snack يعني وجبة خفيفة، لو انت اكلت وجبة خفيفة make sure، تأكد دايما it comes in just one bag، ان هي يعني تتحط لك في كيس واحد بس or box او صندوق يعني علبة يعني من الكرتون صغيرة كده، لا تكون واحدة بس. a lot of modern food products، لان في منتجات اغذية حديثة كتير قوي have many packaging، ايه packaging ده يبقى فيها تعليب كتير، تلاقيه حاطط لك الحاجة في كذا كيس في كذا علبة وهكذا. and it's a waste، ودي طبعا اسراف، ويست تترجم هنا اسراف. الكلمات دي طبعا او في المعنى يا جماعه بيبقى كويس جدا ان انت تترجمها او يعني تحاول ان انت تترجم عشان تستفيد، كانك انت يعني بتعمل سؤال ترجمه في وسط القطعه يعني وانت بتقرا. Why not drink fruit juice؟ ليه ما تشربش العصير بتاعك from a glass، من زجاجه، a glass bottle، زجاجه تكون من الازاز يعني، and make a sandwich، وتعمل الساندوتش بتاعك. الجلاس is easy to read لان الازاز easy to recycle and a homemade sandwich، والساندوتش اللي انت هتعمله في البيت is better، هيكون افضل for you and for the environment، هيكون افضل ليك وللبيئة. when you go shopping، لما تروح تتسوق think before you buy، فكر قبل ما تشتري. remember وافتكر we don't need to use the world's resources، ما فيش داعي ان انت يعني تستخدم الموارد بتاعت العالم كلها to look cool، عشان تبدو cool. هنا طبعا مش بمعنى بارد، لا بمعنى انك شيك او ان شخص جذاب. مش لازم يعني ان انت تستخدم حاجات كتير قوي عشان تبقى شخص روش يعني من الاخر. if you only buy the things that are really necessary، لو انت بس اشتريت الحاجات اللي هي ضرورية جدا، really يعني جدا، necessary، you will help to save the planet، كده هتقدر انك تساعد الكوكب and your money، وكمان هتحافظ على فلوسك. don't have a bath، ما تاخدش حمام، لا have a shower، خد دش. when you have a bath you use approximately 90 liters، بتستخدم كلمة approximately هنا معناها تقريبا nearly يعني 90 liters، حوالي 90 لتر، والجملة تقريبا هنا فيها غلطة ان ما كملتش، قال لي when you have a shower وما كملش. water is one of our most important natural resources، يعني natural resources يعني موارد طبيعية مهمة جدا، طبعا المياه من الموارد الطبيعية المهمة جدا and you can help save it. will our planet survive؟ يعني ايه survive؟ يعني هينجى، سوف ينجو، هل كوكبنا سوف ينجو، هيعيش؟ well حسنا if we all help، لو احنا كلنا ساعدنا it will have a better chance، هيبقى للكوكب فرصة أفضل. why don't you start saving the planet at home this evening؟ اوكي طيب نشوف الأسئلة كده. نمبر 1 we'll choose على القطعة. نمبر 1 local green companies، الشركات اللي احنا قلنا عليها صديقة للبيئة مش الخضراء زي ما اتفقنا، sell posters magazines and mobile phones، ولا consume، كلمة consume يعني بيستهلك more water، work with all the paper and mobile phones، use the world resources to be cool. احنا كنا قلناها فوق يا جماعة، طبعا مش هنرجع للقطعة عشان بس سرعة
الحل يبقى يا جماعة الإجابة هي هتكون work with old paper and mobile phones. تعد أدوارهم يعني. Plastic bottles are ازايز البلاستيك bad for the environment, good for the environment. Some of the natural resources هي بتعتبر بعض الموارد الطبيعية make people look fool بتخلي الناس يبدو حمقاء. قال طبعا هتبقى bad for the environment. هو طبعا قال السبب ان هي it is hard to recycle انها صعب تدويرها. اوكي number 3 a lot of food products كتير من منتجات الطعام come in بتيجي في ايه؟ قال لي all the recycled paper بتيجي في ورق قديم معد تصنيعه ولا glass boxes في صناديق ازاز only one bag or box في علبة واحدة بس ولا lots of bags and boxes في طبعا بيجي في علب كتير وصناديق كتير وهكذا. If you have a bath لو انت اخدت حمام you will help save the world, use necessary things necessary يعني ضروري waste water هتهدر المية use less water هتستخدم مية اقل طبعا هي number C. waste water هتهدر المية يعني هتسرف في الماء. number 5 بيقول the planet الكوكب بتاعنا will survive سوف ينجو if لو we stay at home this evening it started saving water, you drink in a plastic bottle, everybody participates in saving it. يعني ايه participate؟ قال لي يعني يشارك. طبعا الإجابة number D اللي هي everybody participates in saving it إن الجميع يشارك في إنقاذ هذا الكوكب. Number 6 which of the following sentences is not خلي بالك من دي قوي قال لي is not true أي من الجمل القادمة ما هياش صح ما هياش هو خلي لأن في ناس بتاخدش بالها وتقع في الحتة دي. إيه الجملة اللي مش صح في دول؟ إن there are companies that reuse all the things إن في شركات بتعيد استخدام الأشياء القديمة ولا people drink in plastic and glass bottles الناس بتشرب في ازايز بلاستيك وازايز من الزجاج ولا قوارين من الها modern food products help the planet منتجات الأغذية الحديثة بتساعد الكوكب ولا water is the most important natural resource in the world. أعتقد إن هي number إيه يا جماعة اللي هي there are companies that use أو that reuse all things. طيب بيقول لي هنا answer the following questions برضو من القطعة كلها دي من القطعة. اوكي بيقول هنا what is the main idea of the passage. تعتقد كده يا جماعة نعتقد كده ايه الفكرة الرئيسية اللي جات هنا في القطعة what is the main idea of the passage. فكرنا احنا ممكن نكتب saving the world ان احنا انقاذ العالم دي الفكرة الرئيسية اللي عندنا. اوكي what does the underlined word them refer to. هنا يعني انا رجعت للقطعة كذا مرة هنا ممكن نستخدم كلمة them يعني كلمة them هنا refer to كلمة them. اوكي يعني نسي ان هو يعمل لها underline. كلمة them هنا refer to ايه يعني بتشير لإيه كلمة them هنا. نرجع للجملة من أولى don't waste the things you don't want by throwing them away. يبقى هنا كلمة them بتشير لإيه the things you don't want الأغراض اللي أنت مش محتاجها. يبقى كلمة them بتساوي the things you don't want الأغراض اللي أنت مش محتاجها. Okay. Find in the passage two words that mean. دي بنتكلم يعني من الحاجات يا جماعة اللي هي من الأسئلة الصعبة لأن دي بتعتمد على الحصيلة اللغوية ليك. إذا كنت حافظ كلمات كتير هتلاقي نفسك بتجاوب على السؤال ده بسهولة جدا. مش حافظ كلمات كتير هتبقى صعب شوية. كلمة nearly أصلا معناها تقريبا we gather بتساوي collect. اوكي
فاحنا بندور على حاجة بمعنى nearly تقريبا، وحاجة بمعنى gather يعني يجمع. اوكي، فنرجع تاني للقطعة، هتلاقي في عندنا كلمتين، كلمة approximately اللي هي بمعنى تقريبا، اوكي، وكلمة collect ندور عليها هنا اهو. نمشي كده سطر سطر. طبعا ده لازم نستفيد من لأي قطعة يا جماعة لازم نطلع الكلمات اللي فيها ونحفظها مع بعض، علشان بتستفيد جدا بحصيلة الكلمات دي، وبتلاقي نفسك انت في الاخر لما بتيجي تقرأ اي قطعة بتبقى سهلة جدا بالنسبة لك. اوكي، يعني معلش الواحد عينيه تعبت من الشاشة. طبعا هنا كلمة transform يعني بيحول، طبعا ما تنفعش ان هي collect. هنا قلنا collect معناها gather اهيت، يعني collect، كلمة collect اهيت لقيناها. اوكي، يبقى احنا عندنا كلمتين اللي هي approximately بمعنى تقريبا nearly، وكلمة collect بمعنى كلمة gather اللي هي الكلمتين اللي هم عطاهم لي هنا nearly و gather. اوكي، السؤال الاخير what do you think، ايه رأيك؟ وطبعا اول ما بيقول يا جماعة what do you think انا برتاح نفسيا، لان اي شيء طبعا هتقول فيه رأيك هيكون صحيح، ولكن تكتب لي حاجة منطقية ما تبقاش حاجة بعيدة قوي عن فكرة الموضوع. what do you think would happen، ايه اللي ممكن يحصل if we don't start saving the planet؟ طبعا طبقا للقطعة وطبقا للمنطق if we don't start saving the planet okay it will die and طبعا احنا بالنسبة لنا احنا we will become extinct، هننقرض. اوكي، او we will suffer a lot، احنا هنعاني كتير جدا if we don't save the planet. ممكن نكتبها هنا عشان تكون واضحة شوية. we will save a lot، we will suffer a lot، we will suffer a lot، هنعاني جدا لو احنا ما انقذناش الكوكب بتاعنا. اوكي.